السلام عليكم ورحمة الله حبوباتي، نتمنى عنكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الأحوال وعلى ما يرام. نتوما تشاهدوا معايا هذا الفيديو ديال اليوم تحت طلب الأخوات اللي دائما كيقولوا لي بغينا وصفات لزيادة الوزن، ولكن وصفات متناول الجميع، وصفات اللي هي تقدر أي سيدة منا توفر عليها في المنزل ديالها. والاخوات اللي كيقولوا لي الوصفات ديالك كتعطينا شي مكونات في الوصفات ديالك اللي كيكون صعاب علينا نتوفروا عليهم. الله يحسن عوان كل واحد وظروفه. لهذا جبت لكم هذا الوصفه هذه اللي وصفه القنبله، وبزاف ديال الناس ما عارفينها، وهي كتوفر عليها اي سيده في المنزل ديالها، وكون استعملوا هذوك المكونات ديالها تقريبا يوميا في المنزل. ما يمكنش هاد المكونات في هاد الوصفه يخطاو اي منزل من طبيعه الحال من المنازل ديال اي سيده فينا. اي وحده فيكم حبوباتي مهتمه بهذه الوصفه وعندها كتعاني من مشكل ديال النحافه ديال الامينيا، كذلك بغات الوصفه تستعملها تولي بشرتها بيضاء صافيه، وكذلك الوصفه الاقتصاديه وتستعملها في المنزل ديالها بدون تكلفه، كيف نقولوا، لان هذوك المكونات اصلا كاينين في المنزل. خليك حبوبتي في الفيديو وتصنتي الفيديو مزيان، ما ترصفي ولا دقيقه، لان فيه الكثير من المراحل هذا الفيديو، كذلك من تعليمات باش تنجح معك هذه الوصفه، وكذلك الاضافات. الا كان عندكم شي مشكل اللي يمكن لكم تضيفوا لهذه الوصفه باش تفاداو هذاك المشكل او باش تعطيكم فعاليه اكثر، ما عليك حبيبتي غير تصنتي الفيديو. الا كنتي حبوبتي زربانه الا كنتي زربانه ما تقوليش ليا اختصري، لاني حبوبتي كنعطي بالتدقيق، لا يمكن وصفه نعطيها لك بدون ما نقول تعليمات او ما نقول النصائح اللي غادي تخلي هذيك الوصفه تعطيك نتيجه او تعطي نتيجه لاي وحده. لاني انايا يعني كنحط لكم الوصفه بضمير، خاصني نحطها كامله مكموله. الا كنتي زربانه سيري حبيبتي حتى تقضي شغلك وتكوني مرتاحه، وتعالي اختي تفرجي في الفيديو تصنتي له مزيان. حبوباتي كذلك ما تبخلوا على الفيديو بالدعم ديالكم، كيف انا ما نبخل عليكم انني نلبي لكم جميع طلباتكم. نتوما كذلك ما تبخلوا على الدعم ديالكم للفيديو بلي لايك وتعاليق، باش الفيديو يقترحوا اليوتيوب على ناس اللي مهتمين بهذه الوصفه ان شاء الله، اللي اكيد اي وحده فيكم بارطاجاتها مع اختها، مع جارتها، مع صاحبتها، مع اي جروب كاينه فيه، اكيد غادي يكون لك الاجر حبوبتي. ودائما كنقول لكم من دل على الخير كفاعله، لما لا نشتركوا الاجر انا وانتم ان شاء الله. وكذلك اللي اول مره تشوف القناه كنقول لك حبوبتي مرحبا وسهلا، اشتركي في القناه وفعلي الجرس. مهم الاخوات، بغيت نشير لهاد المساله، مهم حبوباتي تفعلوا الجرس، لان الكثير كيشكوا ليا ما كيوصلوني الفيديوهات ديالك، وكذلك ما كيوصلوني المباشره واللايفات ديالك. كنقول لكم هادشي منكم، كنقول لكم الغوا الاشتراك وعاودوا اشتركوا من جديد وفعلوا الجرس. اكد على تفعيل الجرس باش تاكدوا اي حاجه حطيتها في القناه ولا اي مباشر طلعت في القناه يوصل لكم الاشعار ان شاء الله، نتوما الاولين على بركه الله. هاد الوصفه كما قلت لكم كتكون من مكونين فقط يا حبوبتي، ما تحتاجي تشري من العطار ولا من العشاب، وما تحتاجي تشري الفواتح الشهيه او اللي كيزيدوا في الوزن، اللي معروفين. كاين بعض الانواع اللي معروفين فقط كينفخوا من الصيدليه، كيف كنقولوا صيداليتك في كوزينتك. هذه هي ديال هاد الوصفه اللي غادي نحتاجو مكونين فقط لا اكثر ولا اقل. هاد المكونات بزاف ديال الاخوات اللي غيقولوا لي استعملتي واحد المكون اللي يدير ويدير وانتم عارفينه، اللي عليه اشاعه كبيره، اللي هي الخميره يعني ديال الخبز او خميره البيره. خميره هنا عندي حبيبات، الا كانت عندكم كذلك الخميره طريه هي كذلك تقدروا تستعملوها، وإلا كانت عندكم حبيبات تقدروا تستعملوها. كيفي انا اكثريه كنستعمل هاد سميتو، كتكون عندي في المنزل في كاع الوصفات تقريبا كنستعمل هذه، لان هي كتكون عندي في المنزل، لان هي كتصبر. كنعرفوا الاخرى ديال العجينه او الطريه ما كتصبرش. المهم الخميره بدون ما يمشي راسك عاوتاني لديك الاشاعه كدير الدود، كدير ما نعرفاش
والله العلي العظيم مجرد اشاعه اللي كيخرجوها الناس اللي باغيين يبيعوا منتوجاتهم وباغيين يبيعوا مسائل ديالهم، وكيضربوا في واحد الحاجه اللي هي متوفر عليها اي سيده، وعارفين الا استعملوا هذيك المكون يعني الا استعملوا الخميره غيغنيهم على بزاف ديال المنتجات وبزاف ديال الحوايج اللي عندهم هما مثلا غيحتاجوهم. فهمتوني؟ يعني كونوا ذكيات واحد شويه، الله يرضي على خواتي. غنحتاجو كذلك حليب دافي، حليب دافي كامل الدسم. يعني اي نوع من الحليب، حليب طري مثلا، عندك حليب طري يا ريت مفيد اكثر. عندك حليب اللي هذا المعلب، غير ما يكون الحليب المجفف، لا خاصنا الحليب كما قلت لكم، الحليب السائل او الحليب السائل اللي كنستعملوا واحد الكاس تقريبا ديال حليب كامل الدسم، حليب سائل كنسخنوه، يا ريت نفيضوه ومن بعد كنخلوه حتى يكون في درجة الحرارة اللي هي متوسطة، يعني ما يكون سخون وما يكون بارد، يكون مثلا دافي، يكون دافي. كنضيفوا له معلقة ديال الخميرة. الناس اللي بغات تستعمل الخميرة الطرية او الخميرة ديك المعجونة كتستعمل راس معلقة، والناس اللي بغات تستعمل الخميره حبيبات كتستعمل معلقه صغيره. كنهضروا دائما على معالق اللي صغار ماشي كبار في كوب ديال الحليب. يعني ما حد الحليب مازال دافي كنضيفوا هذيك المعلقه ديال الخميره حبيبات وكنحركوا. اكيد فين كتضيفي راه غتشوفوني انا خديت واحد الوقت باش تذوب معايا هذيك الخميره، ضروري انها تذوب، ضروري ما نخلو فيها والو حبيبه، كتاخذ معك الوقت لانها كتعجن في الحليب، لهذا كتدو الوقت باش كتحركوها وكتذوبوها مزيان حتى كتذوب. كيولي داك الحليب بحال الا كان خاسر واحد شويه. الناس اللي غادي تقول لي الطعمه ديالو ما الطعمه ديالو، الطعمه ديالو والله الا رائعه عندي انا بعد، انا كنحلف على انا يعني الطعم ديالو الخميره والحليب مستحب عندي، مستحب عندي، يعني واحد الطعمه اللي هي انا جاتني يعني مقبوله. وانتوما الا كانت يعني الا كانت ما كتقبلوش الرائحه ديال الخميره في الحليب، يمكن لكم مثلا ديروا معاها يعني حبه حلاوه، تضيفوا ليها معلقه ديال حبه حلاوه، غير ديروا الحليب في الكوب وتضيفوا عليه معلقه ديال الخميره، ضيفوا عليهم معلقه ديال حبه حلاوه اللي هو مدقوقه من طبيعه الحال، يعني حبه حلاوه مطحونه، وكتحركوه مزيان، تحركوهم حتى تذوب الخميره مزيان. وكتناولوهم هاد الوصفه هادي كتناولوها من بعد الافطار باش ما تشبعكمش، يعني من بعد الافطار كتناولوا. كاين اللي كيتناولها قبل الافطار، ولكن من الافضل هي من وراء الافطار باش ما تقهمناش كيف كنقولوا وما تخليناش نفطروا. كنستعملوا هاد المكونات الاخوات كذلك اللي كيكون عندهم مشكل ديال لي غاز، كيعانوا من لي غاز، يستعملوا معاها الكرويه، يعني واحد شويه ديال الكرويه كيطحنوا يعني حتى يوليو يصفوها ويغربلوها حتى تولي غبره، وكيستعملوا معاها معلقه صغيره او نصف معلقه صغيره على حسب من طبيعه الحال رغبه ديال كل سيده. هذه الطريقه شنو كنديروا؟ من بعد ما كنصاوبوا هاد الكوب هذا ديال هاد الخميره والحليب كنحركوهم حتى كينسجموا، كنتناولوهم من بعد الافطار. يعني باش كنصاوب ما كنخلوهاش ترتاح باش ما تفاعلش لينا الخميره مع الحليب الدافي، لا، غير كنوجدوها كنتناولوها في ساعه، يعني هذيك الساعه كنتناولوها من غير نفطروا كنوجدوها حتى نفطروا، عاد كنوجدوها دغيا دغيا هذيك الساعه حدانا، وكنتناولوا داك الكاس من طبيعه الحال كما قلت لكم ماشي على الريق. من بعد الافطار انا كتشوفوني كنشرب والله الا طعمته هائله، شربت قدامكم باش ما تقولوش راه الخميره كذا وكذا وانت ما كتشربي. انا يعني اي حاجه درتها لكم راه كنتناولها وديجا قلتها لكم او سبق لي قلتها لكم، يعني ما تسالوني حلوف. راه اي حاجه كنستعملها وكنحطها لكم اكيد اكيد انا كنستعملها انا شخصيا، لهذا كونوا اكيدين هذه الوصفه غتعطيكم واحد الوزن اللي هو رائع، وكذلك حتى يعني صفاء البشره
وهاد الوصفه غناخذوها من وراء الافطار، هاد الكوب، ومن وراء العشاء يعني قبل النوم مرتين في النهار، وغتشوفوا واحد النتيجه اللي هي رائعه. الاخوات اللي دائما كيقولوا لي شحال وتبان النتيجه، حبوبتي انا ماني عارفه يعني النتيجه اللي بغيتي توصلي ليها، او انت شحال باغي توصلي في الوزن، وماني عارفه الجسم ديالك واش من النوع اللي كيتفاعل يعني بالزربه مع الوصفات الطبيعيه والعكس. يعني الجسم ديال كل سيده كيختلف على السيده الاخرى. فقط طبعي الخطوات اللي قلت لك وغتحصلي على واحد النتيجه في وقت وجيز وغتبهرك النتيجه. التقليد عليكم حبوبتي، هاد الوصفه ما تخلوها عندكم، بارطاجوها مع جميع السيدات اللي كيحتاجوا الوصفات لزياده الوزن. يعني كنقول لكم تهلاو في راسكم ومع السلامه.